كتير حلوة، انه مش متوفر اللون جدا حلو اللون هذا، انه اطلبي لون تاني، وفعلا طلع هلا، لانه عارفة كتير ناس كانوا متحمسين انه يشتروا من هيدا الموقع، ولما بيوصلوا الشنط التانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم احبابي؟ ان شاء الله بخير. في عندي اليوم لكم هيك هدية. بما انه كنت عم بتعامل مع iOffer، و iOffer سكر وصار في عند عليه block للموقع، يعني او انه ما عاد يعرض البضاعة المقلدة، فحبيت جرب لكم موقع تاني على اساس ممكن اذا كان منيح نقدر يكون بديل عن ال iOffer. وبما اني يعني انا كتير مهتمة لهالموضوع، لانه كتير شفت حبيبات لإلي عم بيسألوني عن هالموضوع، فقلت رح اجرب بشنطة. انا طالبة تقريبا شنطتين من عندهم، و شنطتين وهيك بعض الاكسسوارات. فهلا وصلتني شنطة، فحبيت شارككم فتحة، واذا عجبني الموقع رح احط لكم تحت ال link، واذا ما عجبني ما رح احطه، انسوا الموضوع. هو الموقع في اخت حبيبة وكريمة قالت لي عليه، بس ما كان عندي ثقة، يعني ما كان عندي ثقة فيه اعطي اي رأي لحتى اجربه انا شخصيا يعني. فهلا رح نفتح مع بعض، بعتينهم بهالطريقة يمكن مشان ما تتكسر الشنطة. هاي ال package من برا مكتوب Givenchy، لانه انا مشتريتها شنطة Givenchy. لا مبين ال packaging كويس ومحكم، يعني مسكر بنايلون من برا، مو شايفين. رح نفتحه كمان. الله يكون واضح عندكم، ما بعرف اذا واضح مزبوط. مثل ما شايفين هذا الكيس الخارجي، هذا الكرتون مشان يثبتها ما تنكسر. وهون التغليف بدل انه جودتها عالية، ما بيغلفوا بهالطريقة الا لما بتكون الجودة عالية كتير. هلا هون كمان حاطين ال ticket تبع Givenchy، هي heavy يعني تقيلة، الجودة مبينة كتير منيحة. ال hardware صاير لون silver وهي لون بوردو، او يعني فيكم تقولوا نبيتي، او حتى ممكن على بنفسجي شوي. شوفوا من جوا ملايينة عشان ما تتكسر على الطريق. الحقيقة رائعة. شوفوا الجلد رائع واللون رائع، صايرة بنفسجي أكتر من البوردو، ومع ال silver طالع كتير حلو. وهي اللوجو من جوا كمان في اللوجو تبعها مرة تانية. ما بعرف إذا واضح عليكم، مكتوب جيفنشي ومكتوب باريس. كتير حلوة عن جد، كتير كتير حلوة. معها كمان هي الحزام تبعها. صناعة متقنة، جودة عالية عن جد. كتير انبسطت باللون لأنه أنا كنت حابة هاللون، بس حسيت إنه على أحمر أكتر، طلع لا مزبوط على بنفسجي، وانتو بتعرفوني بحب البنفسجي كتير. شايفين كيف طالعة؟ جدا رائعة. وهيك حبيت صور لكم اياها هيك من هون بشكل انها تبين لونها مزبوط على الضوء وعلى الالوان الارضية الكنباية. جد كتير كتير حلوة، جدا حلوة وكتير محترم البائع. حتى انه انا كنت طالبة لون تاني، فاتصل فبعت لي رسالة انه مش متوفر اللون هاد، انه اطلبي لون تاني، وفعلا طلع اللون هاد يمكن احلى من اللي كنت طالبته. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ما بعرف رح انزلكم اياها هلا لانه عارفه كتير ناس كانوا متحمسين انه يشتروا.